السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب. بالفيديو تاع اليوم خاطر برشا عباد صارت لها مشاكل وكيفاش الوقت وكل شيء. قبل الوقت فما في وسط ال serveur اللي هو انا تو فيه، فما مصر، فما اردن، فما برشا حاجات نقول لكم عليهم. دقيقة بركة سامحوني شباب. لا اله الا الله محمد رسول الله. انا توا في serveur عربي سعودية. في السعودية فما الحدث هذايا زاد، الحدث هذايا زاد تربح منه كيف. سامحوني شباب خاطر راني في الشارع. هاي شارك الان قسيمة شباب تربح منها un euro، على كل واحد يدخل لك تربح un euro. هاي شاركها واربح قسيمة نقدية بقيمة $1. نعملوها capture، تمشي تعملها مشاركة صاحبي وتعمل استلام. كي تعمل استلام توا شوف باش يجيكم هذا: عذرا يرجى التأكيد من إكمال الإجراءات المطلوبة والمحاولة مرة أخرى، يرجى التأكيد أن صديقك فتح الرابط. معناتها مازال ما دخل حتى واحد. به لا اله الا الله محمد رسول الله. فما فازة ذي تاع اكتشف افضل تطبيق هذا الموسم نتاع ذي اللي البارح شباب الناس كل عكعك منها، ان شاء الله الناس كل هبطت عليه راني انا وهاكم ريتو قدامكم عكعكنا. شارك واربح، اضغط هنا للمشاركة، استلم قسيمة النقدية. باش نعطيكم الوقت شباب المحدد تبع الفازة ذي وقتاش تنجم تربح منه وتعكعك منه بالقدا بالقدا. ريتو شباب انا البارح مهبطت لكم الفيديو شباب مع 8 تقريبا، 8 شباب هذاك هو الوقت المحدد حتى نص الليل، حتى نص الليل تقعد تعكك، وبعديك كل بعد نص الليل يوفق الوروات شباب يتجدوا يعاودوا يعملوا تجديد هكاك. هاك عندكم زوج احداث، الله اكبر. ان شاء الله شباب عجبكم الفيديو وعملوا لنا like واشتراك في القناة.